وقل رب زدني علما. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: 4 إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا. 4 إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا. مهما فاتك من الدنيا فلا عليك إذا كنت متصفا بهذه ال4: صدق الحديث، وحفظ الأمانة، وحسن الخلق، وعفة مطعم. إذا كنت تحرص على صدق لسانك، أن تكون صادقا في كلامك، إذا كنت حافظا للأمانة مؤديا لها، إذا كنت متجملا بحسن الأخلاق، إذا كنت حريصا على الحلال في مطعمك، فأنت الغني حقا. أنت الغني. ومهما فاتك من الدنيا من مال أو جاه عند الناس فإن هذا لا يضرك أبدا.